هلا والله حبايب قلبي، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله بخير. وياكم عراق جي كي ورجعنا لكم بمقطع جديد. شباب، اليوم ما نقول لكم شاحنين هالقد، لكن عندنا صناديق مميز ويقولون اكو صندوق مميز نزل وبي AK، فتعالوا وياي سوا خلينا نشوف ال AK ونشوف البدله. طبعا البدلة خرافية شباب، لكن انا ما احتاج البدله، اهم شيء عندي ال AK، لان انا زيادة عدد، رايدها زيادة عدد ال AK، فما اعرف اذا كانت حلوة او مو حلوه. نريد نفتح سوا ونشوف كم صندوق عندنا. حاليا عندنا 131 صندوق. خلينا نشوف من هنا نجمع، نشوف بلكي يجينا صناديق جدد، لان اليوم ما شاحنين شباب. رايد اجرب حظي اليوم بدون شدات، عرفت شلون؟ فخلينا نجرب، نجي نجمع من القسايم. طبعا اكيد يعطونا 5 يعني صندوق. من هناك عندي ايش قد؟ والله دقيقه، خلينا طبعا المخزون عندي 13 يعني صندوقين. حلو، صار عندي 133 صندوق شباب. نفتح ونجرب، ما اعرف. فاول فتحه بحظ اللي يحطون لايكات، هاي بحظكم. اويلي اويلي، okay قسايم حمر نحتاجهن. ذن ما اعرف اذا يستبدلن بالصندوق هذا الاصفر او لا، ما اعرف، بس نجرب. هاي بحظي، بسم الله. طبعا فتحت وحده، خلينا نجرب حظنا، نكسر حظ. فاي بحظي، بسم الله، يطلع لنا شيل ولا حظي بيض كالعادة شباب. ما افتح بحظي نهائيا. هاي بحظكم ام العشرة، يا رب هيك ويطلع لنا فد شيء حلو. اويلي يا ربك. طبعا شباب لا تنسون لوزونا لايكات، اللي ما مشترك اشترك. اوه والله طلعنا شيء، وين؟ اويلي بدلتين. okay هم نحتاج شباب بدلتين بين 3 نقاط. هاي ال RP حيك. بدلات ترى بيهن نقاط، عرفت شلون؟ فحلو، لا بس اي شيء ينطونه بيه نقاط انا اريد عسى ما نقطة واحدة اما اريد. بسم الله، هاي ما كنا بحظ بس بحظي. okay طلع عنا شيء حي، الطاوه حيك حي. هاي طاولة ولا مدري؟ ها حلقة ابو اللي طاور ابو العزة شباب. يلا غلسوا ما حد شاف. هاي الفتحة الثانية بحظكم. روح شباب، ما اعرف، اكتبوا لي بالتعليق اذا فتحتوا على صندوق كم فتحة وش طلع لكم. اويلي والله جانا شيء. ما اليوم كله بجايم، كله نقطتين نقطة. اريد لو نقطة واحدة اريد. شنو وضع ال RP؟ 50 RP والله حرام. هاي ابحثكم، بسم الله. انا دا اجرب حظكم، ما اعرف. 130 صندوق راح يطلع لنا، والله طلع لنا شيء. طلعوا لنا قناة. شباب اليوم العب بيض، يعني لازم نشحن، يمكن اذا ما طلعت لنا نشحن. اوه والله عبالي AK، خرب هو ويل الصدمة، والله عبالي AK يا جماعة. بس يلا طلعت لنا خوذة، هم حلو، هم مضمونة، هم شيء يعني حلو. اعتقد انه مضمونات ينطوني اياهن، ما اعرف. هاي بحظي شباب، انا اتمنى من حظي يطلع لي فد شيء، ما ادري يطلع لي ابد. بسم الله، حظي اويلي على حظي، كله شو اسمه، كله 43. هاي بحظكم شباب، هيك يطلع مثل حظي. اخ والله جت قسيمه، تنوره تنوره. يلا هم زين، ال RP انتظل كل شوية دق لنا ببعده. شباب ما اعرف، الحظ بيض، اعتقد لازم نشحن. هاي بحظكم، بسم الله. اليوم كله بعد بحظكم، بعد ما افتح بحظي. انا حظي طلع لي، شفتوا؟ بعد ما افتح بحظي. يلا على اساس حظكم شني، هم تنورات. شباب بقى عندي 61 صندوق. هاي بحظي، بسم الله. يعني شركة بوبجي حاولي من افتح بحظي طلع لي شيء، خلي. أوه، والله جوني شيء. ايه حلو، 45 وبيجامه وهم ال RP. شباب حظي ما يطلع لي شيء شباب، شنو هاي؟ هاي بحظكم، روحوا. ما جاي يطلع شيء بحظي شباب. اني اتمنى من شركة بوبجي انه تسمعين كلامي، يعني طلعي لي شيء، ما يطلع لي شيء والله العظيم. بسم الله، الله بعد ما اقول بحظي، لا لا بعد ما اقول بحظي ابد، بعد ما اقول بحظي. هاي وحده بحظكم، بسم الله. يطلع لكم نفس اللي ببالي؟ لا ما طلع. حلو، هاي بحظكم، وهاي هم بحظكم، وهاي بحظ اللي يحطون لايكات، حلو، وهاي بحظ اللي يحطون اشتراكات، حلو، وهاي بحظ اللي يكتبون تعاليق. اموت عليكم اللي تعلقون بالتعليقات، I love you. والله شباب ما يطلع لنا شيء. هاي بحظي زين، هاي بحظكم زين. اطلع. ما يطلع شيء. ام RP حياتي وال RP. خلينا نفتح هاي بحظي يا رب. حلو، جتني النيت ما شاء الله. شباب بقينا تعرفون كم فتحة؟ والله دقيقة خلينا نشوف كم فتحة حاليا فاتحين. 100 وينهن؟ واخرهن رهب فخري في دول القلب. خلينا نفتح نكمل وبعدين نعرف. ماكو شيء. هاي بحظ شكو واحد يكتب لنا تعليق حلو مثل وجهه الحلو. هاي بحظك، بسم الله يا رب. هاي بحظك يا ابو وجه الحلو، يا ابو طول الحلو، هاي بحظك. اذا ما حط like حط like. والله جانا شيء، ويلي والله جت لي AK. حي ولك ابوسك، لكلتنا ما طلع بحظنا الا انت طلع بحظك. تعال خلينا ننشر على الحالة عمي. طبعا شباب انا زيادة اسلحة، عرفت شلون؟ فهمسين طلعت لنا، يعني ما كلفت لنا شيء، كلها صناديق مجانية وطلعت لنا. شباب اكتبوا لنا ب 120 ايش قد طلعت لكم؟ كم مرة طلعت لكم؟ okay شباب، فاكتبوا لنا بالتعليقات. انا طلعت لي ما اعرف كم صندوق وطلعت لي، لكن بقى عندي 13 صندوق. اخذنا كل شيء، ما اعرف اذا شحنت ارجع افتح عليها او لا، ما ادري، لكن بقى عندي 13 صندوق. وهاي ال AK مثل ما تشوفون. تعالوا خلينا نشوفها اللي جوا. انا ما راح اطورها، عندي اسلحة هواي مطورات بال AK. فهاي اول تطوير الها، وهاي شكلها بدائي ومتقدم يا بدائي، والاشعار وال kill message، اشعار وال kill message. شباب قمت تعلس. okay هاي شكلها النهائي، وهاي الصندوق والله شكلها النهائي حلو شباب. الصندوق مالتها ثعلب يركض ورا ارنب، حلو، ثعلب يركض ورا ارنب. ما اعرف شباب، بس اكتبوا لنا بالتعليقات كم مرة طلعت لكم ب 120 صندوق. هاي طبعا الدبس الجديده، مو دبس انما والله نسيت اسمها شباب. المهم خلصوا انتم لا تعقبون على كلامي، فبعدين ارجع اطورها. هاي طبعا اللي هنا وصلنا نهاية المقطع. كالعادة راح اقول لكم وصلنا نهاية المقطع، وشوفوا لنا ايش قد كلفت يمكم، كم صندوق فتحتوا وكلفتكم. انا كلفتني تقريبا 120 صندوق، ما منتبه والله بالضبط. ف I love you شباب. هذا ال ID مالتي اللي فوق، داخل تحدي مال الشعبيه، اتمنى فزعتكم وياي بالشعبيه. اي شخص جاي يدز لي 20,000 فما فوق جاي اسحبه مباشره. ولهنا نقول لكم bye bye.